خاينه ما خلاتش ليه فين يسونطري. في الاخر مابقاوش عنده الرجلين، هذيك اللي هز هذاك دار فيها هو يا ambulance. اه، يعاونوا. ambulance، انت ما لقيتيش باش تسونطري على l'ambulance. ربحتو، واخا ما يستاهلش حمراء في هذيك l'action كاع، لانه l'arbitre ما فاهمش. ما بيناش. l'arbitre ما فاهمش. كاين واحد l'arbitre ما فاهمش، لا هو لا اللي باركين في هذوك الفار. عرفتي، حتى واحد في les arbitres ديال المغرب ما كيفهم. عصر ولد الراجل سالا. ما عمرو يسالي انا بلا اش غيسالي؟ واش كاين شي ولا 80. ديناصورات. واش كتكذب علينا؟ الوداد والرجاء. الصور، الصور. الوداد والرجاء يعيشوا الى ان يرث الله الارض ومن عليها بالتترات ديالهم. راك كتنقرض دابا، علاش عايش فوق الساحه؟ غنعيشوا 700. عطيني حل يا حمزه، عطيني حل، عطيني. واش عندك شي توجه ديال الجامعة ولا ديال شي جهاز اللي باغي يعوض الرجاء ويعاود يبين كواجهات؟ تعاون راسك. باش تعاون راسك؟ قوى من الجامعة بالرجال ديالك. فينا هما هاد الرجال؟ ما عندك ما عندنا، ما عندك ما عندي. صافي سير، اللي عندهم الرجال راهم ما كيلعبوا l'Afrique. الرجاء والوداد. اللي عندهم الرجال راهم ما كيلعبوا l'Afrique. يستاهلوا. راه بركة راه كتلعب l'Afrique. يستاهلوا، ولكن الرجاء والوداد عطاهم terrain ديالهم، عطاهم public ديالهم. خصهم terrain ديالهم. شفنا الرجاء قبيلة ماتش زعما لا بدنيا لا تقنيا. surtout. ما بقاش. برافو عليك، surtout بدنيا خويا نبيل. ابو كرين واحد الوقيته راه كيبان لك كيجر في رجليه. ما قادرش، كيتمشى. بزاف. بيكورم كما قلتي ما بقاوش ندوي عليه. ادم راه شي في الاخر كره ما قدرش. ديك العزة اللي هز بها هذاك خاينه ما خلاتش ليه فين يسونطري. في الاخر مابقاوش عنده الرجلين. هذيك العزة اللي هز هذاك دار فيها هو يا ambulance. اه، يعاونوا. ambulance، وانت ما لقيتيش باش تسونطري على l'ambulance. ربحتو ambulance. غير قلت لك هو واش نديروا لك. هذاك الجهد عندك باش تلعب، باش تسونطري لينا ديك الكره الاخرى، راه ما عرفتش ما قلتش يهز رجليه من ال gazon ولا تيقلب على الدويده. كتبقى لك شويه. حفر هذاك ال gazon تما، تيقلب تما. حمزة. ويجبد مخو. خويا حمزه. الله يعاون. نرجع معاك في الماتش اخويا، غتكون متفق معايا. ديما تنقولوا، ديما قالوا الفريق الصغار تيلعبوا مع الفريق الكبار تيديروا النفس، ولكن تتحسب الرجاء ولا الوداد كاع exemple بجوج. ماشي حجه هادي اخويا سعيد. ما حسيتش بهم انهم لاعبين في la coupe باغي يربحوا، ما حسيتش بهم باغي يربحوا. اسمعي، انا واش فهمتيني؟ يعني الشخصية ديالهم ما كايناش. انا ناقش معاك هذه النقطة هذه. الا حنا طرنا مع فراقي صغار. هادشي اللي بغيت نقول لك، اسمع لي. طرنا معاهم. انا هادشي اللي بغيت نقول لك. ولكن ماشي بنفس اللعابه، حنا كتجبد الفرقة كامله. ترتيب اللي كتجيب ها يعني كان المدرب كيعلم. تيعلم. المدرب كيعلم، المدرب تيبغي يلعب لعابه اللي en manque de compétition، كيبغي يدير واحد توليفة ولا واحد التخليطه، توليو دوك اللعابه ما غاديش مع بعضياتهم، تولي شي accident، شي cafouillage، مشى لك الماتش. ما دابا راه تندويو على les équipes types ديالنا. باللي عندك، oui. تندويو باللي عندنا اخويا سعيد. انت ما قادرش بهادو بلا غلط، انت ما غلطتيش. هادشي اللي عندك. هادشي اللي كاين. وبين. هادشي اللي عندك وغلطتي بهم على الاختيارات. او قبيلة زعما مع احتراماتي كيبان لي بان la qualité ديال الرجاء قريبه بزاف. وكتربحك ولا من الاول كتربحك قبل ما يزيد الماتش. اللي تنقول لك لعب ب les moyens ديالو واللي قدرتي تسيطر عليه ب10 اللعابه، فهمني اش نقول لك خويا سي نبيل. سيطرة الرجاء. سيطرة عقيمة بدون حلول، بيق بيق. متفق معاك، لان الحلول ديالك الهجومية اللي غدير لك حلول هجومية كلشي ضعيف. ضعيف. حتى ال milieu terrain ديالك اللي غيوصل الكره حتى هو ضعيف. ضعيف. النقطة الضوء الوحيدة اللي عندك في les arrières latéraux ديالك، واحد راه شحال هادي هو تيلعب معاك معصب، من بعد ما كان deuxième ولا troisième choix في الرجاء، من بعد ما كان كيقلب على براسته بالريق الناشف بولكسوت. ونقولوا خدم على راسو وربحتي الرسمية ديالك وكتقدم موسم كبير ذاك العام plutôt، ماشي هذا العام. ديما. وهذا العام هذا بديتي في الاول مزيان ومن موراها دوك les matchs ديال Coupe d'Afrique. ورجع عاوتاني اخويا. درتي واحد deux matchs، يعني ما بقيتيش مستقر. ودابا وليتي كدير لينا بحال هاد الفلطات. انا ما بغيتش نبدا نلوم في اللاعب لانه كاين تحامل عليه، واخا ما يستاهلش حمراء في هذيك l'action كاع، لانه l'arbitre ما فاهمش. ما بيناش. l'arbitre ما فاهمش. كاين واحد l'arbitre ما فاهمش، لا هو لا اللي باركين في هذوك الفار. عرفتي، حتى واحد في les arbitres ديال المغرب ما كيفهم. باش نقول وحق الله العلي العظيم، وحق الله هادشي اللي كنعيشوا. تخربيق تخربيق. ويسمحوا لينا، اسمحوا لينا، يبدلوا الحرفة ولا يديروا شي حاجة ولا راه ما تيلعبوش كره. راه ماشي تسولت اصاحبي، ملي شفتونا واحد مع احتراماتي، ماشي تسولت على واحد جابوا لينا جاب l'arbitrage، لقيتو لعب basket وما لعبش كره. والله تلعب basket برا. وبحال دابا عطى مثال اخويا حمزه، هذيك اللقطة اللي دابا اذا خصو يكون arbitre ديال ال basket، اش جابو عندنا حنا؟ كيخصو في ال basket. يشرح المصباحي زويته. عرفتي ديك تحية للدراري، تحية للرجال. المصباحي وزويته ولا شريعه. تحية لهم. السلام عليكم. واحد اللقطه، دابا انت نقولوا طبقتي القانون، مشيتي للفار، بانت لك واخا الكاميرا بعيده، زعما ما بيناش واش كروشي ولا دار ليه. بجوجهم. ولكن باش يسمعوا بجوج يا ولكن صاحبي. ما تحيدش المسؤولية على البولكسوت. لا لا لا، معاك، ولكن واحد الوقيته في هذيك ال coup franc اللي في الجنب اللي غيجي فيها بيلانتي، هذاك اللاعب اللي جاب بيلانتي اللي خد صفرا. دابا ديك اللعبة فاش شد الرحيمي ما خصوش الصفرة تما، ها، ولكن اخويا نبيل كون خدا هذيك الصفرة ما غيزعمش يشد الرحيمي، لانه غيتفكر بانه عنده صفرة. يعني دار معاك مزيان. يعني دار المزيان في هذيك l'action. ولكن كيفاش انت كحكم ما عطيتش الصفرا في هذيك اللعيبة ديال الرحيمي في الجرو؟ وراه السيد دخل، غيدخل carré. ما ال coup franc ديال البيت، ديال البينالتي، ديال البينالتي. ديال البينالتي. علاش ما عطيتيش الصفرا؟ ياك تطبق قانون. ياك تطبق قانون، ياك طبقتي قانون على البولكسوت في اللقطة ما بيناش. واللعابه بجوج كيتجابدوا، كاين جد. لا، بجوج. بجوج. فهمتيني؟ ولكن انت حكمتي، انت طبقتي سميتها السلطة ديالك التقديريه. وهذيك l'action اللي فيها عفطه ما فيهاش حمراء تمايا، هذيك ديال الرحيمي ولا شوف ديال حمزه، انت ما غتشدش في ها ديال ادم حتى هي. شوف حمزه، انا نقول زعما انت ما غتشدش في هادشي، هاد les excuses هادو، زعما صافي كاين بزاف ديال كندوي على المستوى اللي ولينا تنشوفوا ديال التحكيم اصاحبي. مستوى التحكيم راه صافي راه. واش انا يلاه جديد عليا البطولة اخويا نبيل؟ انا راه عايش مع بالقوله والقزاز الكبير. القزاز. وحدقه. وحدقه. حدقه فاش كان في ال terrain، حدقه والعرجون، عاد زيد الرويسي موراها والبعمراني. بعمراني. انا عشت مع des arbitres اللي واعرين وسط ال terrain. مزيان. عندهم شخصية وسط ال terrain وفاهمين الكره، كيدويو مع الكره صاحبي. صاحبي سميتو الاخر. بعمراني. بعمراني، بعمراني. وبعمراني، وحق الله العلي العظيم، تحياتي ليه، وحق الله بعمراني والله، وتشوف كيفاش كيدوي معنا وسط ال terrain، انت تهز حوايجك. والله تهرب عندي تنوض سمرانو. والله تتهرب، والله. اللعبة قدام راه ماشي هما اللعبة ديال هادو، فهمني اش بغيت نقول؟ راه زايدين نغزه، لا في كورتهم لا في caractère ديالهم لا في قباحتهم لا في اي حاجه، فهمني اش بغيت نقول؟ اللعابه القدام و les arbitres حتى هما كانوا بحالنا. وكبحال قلتي. بنفس الشخصية وبنفس la passion. وكبحال وبنفس تطيح والله. وضابطين، تيبان لك parfois كتبغي دير هذاك الضغط وديك الغولة، والله العظيم لا تيحاليك. الله يهديك عافيك. وكيبين لك راني فاهم. فاهمك. عارف اش كيدور لك هنا، عارف. واحد النهار هي تنقول لك راه شمني الجول في الدقيقة 90، تنقول لك مشى شمني بيدي، فهمتيني؟ اين هو هذا اخويا حمزة؟ الازهري، تحية. تحية الازهري ديال وجده. وكان gros gardien. ولاعبين في ال terrain تاع صحابك، عرفتي انا راه غنجهل حنايا. الرويسي تيقول لي شو حمزة طيح بحال هكاك. دار معاك الرويسي هذيك، دار معاك. وحق الله خلاه خليل خلاني تنضحك. حمزه. هو راه باين بيلان. بيلانتي. وتا جات لحدايا ويقول لي حشومه حمزة طيح بحال هكا. حمزه، حتى الرويسي دار معاك هذه، الرويسي، تحية الرويسي. تحية الله. تحية. والله لاعبين contre تطوان وكنا خسرنا في تطوان، وهنا فيك تنطاكري على شي واحد الحيد، تنطلع تنعرف نطلع على راسي، ناخذ حمراء دقيقة جوج، تيقول لي فتاح نعطيك، قلت صافي السي الرويسي، الماتش كامل هكاك، انا كان الفار عطاني سبعة حمراء جوج وقفوا، دار معايا مزيان، يا سير فتاح.